عليكم. اليوم غنتعرفوا على وقت مباراة فريق الرجاء ضد بلوزداد الجزائري. نبداو البطولة كأس الملك سلمان للأندية، الجولة ديال المجموعات، الجولة الأولى. الملعب ديال المباراة اللي تقام فيه استاد مدينة الأمير سلطان بن عبد العزيز الرياضية. القناة الناقلة SSC Sport. الوقت ديال المباراة غادي يكون مع 2 مساء. أما التاريخ ديال المباراة فغادي يكون الجمعة يوم 28 شهر 7 2023. نتمنوا الفوز لفريق الرجاء والتوفيق لجميع اللاعبين.